السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واغفر لنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا ربي تشافي لي أمي، يا ربي، يا ربي تشافيها وتشافي جميع المسلمين كافة أجمعين يا أرحم الراحمين. يا ربي تبعد عليا كحل الراس وشعب الراس، يا ربي، يا ربي تيسر لي في خدمتي وتنجحني يا أرحم الراحمين. يا رب، يا رب تتوب عليا وعلى جميع المسلمين، ويا ربي تحفظ الملك ديالنا محمد السادس وتنصره على القوم الظالمين. يا ربي تحفظ العائلة الملكية يا أرحم الراحمين. الله يرحمك أبا، ديما مبشور الزين والرجولة، كان كاع الدرب كيغير منك. ملي كنتي كتوقف في المقاطعة بحال السبع، كلشي كيحلف بسميتك الوالد. الله يرحمك ربي ويجدد عليك الرحمة يا ربي. آمين. German are still coming in, but German media. بسم الله. فريد، اجا وليدي غادي يبرد الفطور. بسم الله. عاوتاني يا امي الرفيسه الرفيسه الرفيسه، واش هذا الرفيسه هذا؟ يا وليدي باش تعمر ركابيك، والنهار وما طال وانت واقف. كل وليدي كل واحد زدتك اتاي حتى هو يا سيدي فيه الزعتر والشيح باش تهضم دغيا. واش انا امي انا واش غادي نمشي نخدم ولا غنمشي نتفرقع؟ وغادي نعطيك شوية ديال الزهر باش ما تبقى فيك الريحة. شوف امي انا مزوق فيك النهار هبدو، الحاجة الوحيدة اللي كتعجبني فيكم هذوك الدعوات المطروزين. سربيلي بشي دعوات امي، سربيلي. شنو نقول لك اوليدي؟ سير اوليدي، الله يخلص سربيسك على خير. امين. الله يديك في النجا ويجيبك في النجا. امين امي. بغيتك يا حبيبي ان شاء الله ينقي لك ربي طريقك. امين امين. بغيت لك يا وليدي ان شاء الله ديما تكون الفوق الفوق. امين امين امي. يا ربي امين. الا شتي طلعتيها الفوق غادي تريبي عندنا الكوميساريه. خليها غير هنا امي. كي غنطلع الفوق الفوق امي. خويا كاتاي بعدا. بسم الله. الحاجة الوحيدة امي اللي كتقني هي الفيسه وكيكه. بصحتك يا وليدي. انا ما خاصك والو امي. الله يغلبك وليدي على العدو. امين امي. شوف وليدي، حضي داك الفردي اللي سرقوه لك ولاد الحرام. الله يحفظك يا وليدي، الله يعاونك. صباح الخير السي فريد. صباح الخير امي مينا. اكي صبحات لا خير العزيزه. لا الحمد لله شويه بخير، انت كي دايره؟ اللهم لك الحمد. ايوا الله يخرج service ك على خير. سير الله يسخر ليك. يلا بنتي. ايوا سربي. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير ولدي، صباح الخير. صباح الخير عم سيدي. سير الله يسهل عليك. امين. سير الله يستر عليك. امين. سير الله يخليك ديما الفوق الفوق. امين. سير الله يعطيك شي خبزه ما بارك الخبز كل la glace الشكلاط c'est bien. احتراماتي الشيخ. ما كان مالكش انت ما بقاش كيعجبك الخدمه، ما بقيتي كدي خبار تجيب خبار، مالك؟ كلشي هاني نعمس. واحد عليك الكار اش كي وليتي؟ واخا شيخ. دخل. مبروك، راه خرج لك الاذن بالزواج. يا ديري لنا شي حفله معتبره ان شاء الله. وبالنسبه لل poste ديالك تبقاي ولا تبدل؟ انا اللي بديت، انا اللي غنكمل. من جديد؟ بلي كيوجدوا لشي عمليه، سمعتهم كيهضروا مع الشيف ديالهم في التليفون، كيهضروا على شي barrage. شنو درت الشيف؟ ما حشمتيش انت؟ حتى اللي عندك طوموبيل وشوف كلاكسون اللي ضاربو من تحت السبيطار. شفت انا على كاع السبيطار كلاكسونيت على هذيك اللي ما ماركه stop ديالها. هذيك انت اش بينك وبين هذيك؟ عرضنا ناكل الوريقات، ناكل الوريقات نشوفوا كي داير انت. ما نكذبش عليك الشيف، نسيتهم. نسيتيهم يا صافي. دابا الطوموبيل خصنا ندوها للفوريان وغتخلص 700 ديال الغرامه. كنت الحبس. قلب جيوبك مزيان، شوف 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 les petites poches، قلب شويه، قلب راه تقدر تلقى شي وريقات تما. واش شتي الراجل الا ما عندكش الوريقات وما داير السمطه دوز بنا. يلاه سير الله يعاوننا. ها الخبز. سي ابراهيم السلام عليكم. عطيني واحد جوج بيضات و50 غرام ديال الزبده. هادشي ما كافيش، خلصوني في القديم كله، ما تبقايش تجي عندي تجيب لي فلوس. وما هادشي اللي عطاتك شنو؟ وهداك الشيء اللي كنسالكم. ياك السي ابراهيم ياك. وبنادم ما عنده وجه ما كيحشمش. كمال علاش حشم ما كايناش. قولي لولدك يجي يخلص اللي عليه. عرفتي المخالفه ديالك شنو هي؟ ماشي جماعه. هذا ما بقاش عندك انت triporteur، هذا راه ولا عندك رموك خاصينو غير بلايك. فين غادي بهاد كل سوا الطوابل وتقشقش؟ ديال الحاج الهواري. شنو هو؟ الهواري. الهواري. وهاد الهواري علاش غادي يجوج بنته ولا ولده؟ بنته. بنته غتجوج، غتمشي دير ال week-end في تركيا، وانت غنهزوك هاد الموتور نحطو لك في غوريان ولا la casse. الله يرحم الوالدين، عند وليدات. وليدات وولدو غنتوما، انا خليونا نشرفوا في هذا ال rond-point. والله ما عندي. لا راه عندك واحد الراجل معمر، انت عندك كل الخير انت، اما كتبغيش تبين. اجي حدايا. شوف هادشي. الله يعطيك الصحة انت زماري. وبدلوا عندنا ال disque. شتي على شوها. هرسينا لاله، حطينا في الكروسه باش بقيتي على خاطرك. حاشا. عرفتي علاش وقفتك؟ يمكن حيت ما دايرهش الصمته. واش عمر حتى واحد ما قال لك انت راك واحد التوته ما كاينش بحالك؟ والحمد لله اللي ما درتش هاد الصمته باش نسمع هاد الكلام الزوين على الصباح. حيت انت كون درتي الصمته غادي ننزلك الطوموبيل غندير لك التليفون يعني. عرض ديك الوريقات. وعاد كنتي كضحك معايا ما فهمتش زعما، سيفتي عليا من وراق؟ وراق ديال الجواج. ما مجوجاش. سبحان الله، لا لسه ما باقي ما عطيتش ديال الحنة. ما عنديش با. راك بوليسي زعما، شنو دابا كتحرش بيا؟ لا حاشا، مش غنتحرش بك، واش انا كنضحك معاك من الصباح وانا نسامحو كاع ونسيبتو ما نديروش الطوموبيل الفوريان. اجي قول لي التوت، دابا شي واحد فينا يلقاك. دوز عندي الخدمة بالحق مور 12 الليل. انا نجي اختي باش خدامه حتى 12 الليل، شنو غادي نكرفس عليه؟ سول على كباري سونيا. كباري؟ واش كاين الطبه؟ كباري. شي ديري هنا؟ جيت نشوفك. علاش كاين شي مشكل؟ لا، حيت ما عمرك جيتي عندي الخدمة وصافي. جيت نشوفك باش نقول خرجتنا l'autorisation الجواج. C'est vrai؟ صافي بلا ما نطول عليك نخليك تخدم، عيط لي منين تسالي. جدا. واش ضروري ديما خصني نبقى نجي باش ندوز هاد ال permis؟ شوف معايا شي حل، رانا مسافرة. نشوف. زكية بنتي الحداقه والتباته والحصانه، وعينيها ما كتهزهمش في بنادم. دابا هنا تبارك الله، الله يسهل عليها. يا ربي امينه الاخيرة، ويجيب لها ربي شي نقره فين يغبر نحاسها. دابا يجي باقية صغيرة، الله يسهل عليها، الله يجيب غير الصحة والسلامة والعافية. الله يرضي عليك يا بنيتي، الله يحفظك. تبارك الله تبارك الله. اللهم على سلامة وليدي. الله يسلمك. واش جايب تقلع حبيبي؟ غنمشي لقيت 300 لا حبيبي. نجيبو لك. سيدي عاوني السي فريد، ويلي سيدي. على السلامة السي فريد. انت راه معذبك امي، نسيتك حتى انا. لا حاشا، لا ويلي ما بيناتناش، بحال كنشقى في دارنا. بيبيا يا اليوم غادي تمشيو بها ياك؟ بلا عندكم بيها. لا لكن غير انا ولدي بالحق. مرحبا بك انت وبنتك معنا في العشاء. بارك الله فيك. يلاه امي نمشيو. لا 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 فين غادي نجيب؟ لا شوف. ايا واحد 100 درهم سير خذي باش شوية ديال داكشي كاوكاو وزريعه وداكشي. لا ما بيناتناش. لا خذي خذي شدي من عنده. خذي خذي الهدية ما كتردش. خذي. الله يعطيك صحيحتك. امين. سير انا بغيت لك الستر. سير امين. الله يحطك علينا. امين امين. الله يجعلك ديما الفوق الفوق. امين. سير انا بغيت لك خبزه. لا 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 صافي حتى الخبز لا. شوف سير وليدي دخل سير. تبارك الله عليك. الرا الرا زيده. الله يلا حبيبي يعلم زيناتها. الله يرضي عليك بنيتي، الله يحفظك. واخا يلا خليناكم على خلينا نشوفوا عبيديه. ولا امي؟ لا ولدي غير كل، انا عندي شنو يدوز. مالك عاوتاني؟ واش هادشي كله عليك زكية؟ هادي وحده وكاينه وحده اخرى. شنو هاد وحده اخرى عاوتاني؟ ياك ما هضر معاك شي حد، ياك ما بسل عليك، راه والله العظيم تنهزو ندير ليه الفلاقه. يا ودي بلا حلوف، ما كاينلاش نوصلوا حتى لهاد المصل. هو داك السي ابراهيم مول الحانوت راه حشمني قدام الناس. ايه حشمني وضحك فيا الناس وقال عليا سلام قدام ايديا. وقال لك ما وقعتني حتى شي حاجة الا ما خلصنا بالقديم. صافي صافي وصافي، دابا نخلصوا على اللبس الجديد والقديم وخذي اللي بغيتي. وحتى نخلصوا. قلبوا يا وليدي على لا راه وجهي وجهك هذاك. واكل طريف. حتى تاكل تاكل. كلي صافي. بسم الله ما تكفى. ما انت ما كترضايش. فين غادي؟ والو نمشي، غادي نمشي لان عندي الخدمة بزاف، عندي ال permanence وغدا عندي الدوبلاج وتسمى في البوليس. ما طيبنا هاد بيبيه. صافي خلي لي حقي، خلي لي حقي تمشي. وانت غتاكل البيبيه كامل. الله يرضي عليك وليدي. داكشي مفعول كبير. شنو؟ مفعول كبير. سير سير دير بلاطو سير. شنو تشرب؟ شي كويس. لا شي كويس ديال ناخذ شي كويس ديال اتاي. دابا انا ملي كنكون service ما كنبغيش نضرب الطاسه. انت دابا service. غتشوفيني ماشي بالكسوه كنخرج غير الدنيا، خصك تربي البال، خصك ما تنعس لا الصباح لا الليل. ما بيديش صافي خاص من ديك البلاصة اللي عندك هنا ياك. تما VIP VIP. شحال غتكون طالع تما داكشي ديال VIP؟ 3 المليون. تيتيز. فريد. لا مامي. فريد. لا مامي. 10 هادي ما غاديش تمشي للخدمة؟ لا سير امي سير، انا دخلت طلب جر من الخدمة عييت. وسي ابراهيم والحانوت خلصتيه؟ خلصت امي. سير بغيت تاخدي من عنده شي حاجة، سيري سيري امي سيري. وليدي غير سير انت، انا ما عنديش لوجه باقي باش نشوف. سيري عنده، سيري عنده. واخا وليدي. قول يعطيك شي parisienne كون رطبه. الله يرحم الوالدين. السلام عليكم. السلام. اربعة الخبزات. السلام عليكم. لا خير بخير. مساء الخير. يا لطيف، ياك لاباس؟ اش هادشي؟ كيساوي. يا ولي شكون دار فيك هاد الحالة؟ ما شفتهمش. يا لطيف. طالعه اللي مادام ليا معاود. ولا شو بغيتي ولدي، اش بغيتي؟ يوقف معايا. وانا غادي نقولها ليه، ولكن سمح لي السي ابراهيم، حتى انت راك بخويزتك وما كتحشمش. سمحي لي داكشي اللي درت لك. يا بنتي المسامح كريم، هو فيما كيحافي. الله يهديك. ها انت اش بغيتي؟ الحانوت هو قدام، خوتي اللي بغيتي. الله يخلف عليك. ارى لي واحد نص كيلو ديال الزبدة بلديه، هي وعطيني واحد قرعه ديال زيت العود، وعطيني الزيت الرومية. اسيدي حنا مقويين وحنا واقفين هنا تنتسناو غنبقاو. تسنى. هي سمح لي وليدي، هاي واحد شوية وغادي نمشي. اش ولد، اش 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 ايوا هذه طيب خصك باش شاف دابا بغا نتفرج في الماتش. بغا يتفرج في الماتش قرنا. احتراماتي نعمس. كاين شي جديد؟ نعمس درت المراقبة ديالي، لقيت المشتبه فيه ماشي خطير، والسلاح اللي عنده غير ديال بلاستيك، لقيته هو اللي كيتكرفس على السي ابراهيم. راه ما عرفتش هاد البلاصة اللي كتهضر ليا عليها. عرفتي اش غدير؟ وندوز من موراك مع ديك 6 6:30 ونمشيو لل restaurant. صافي يلا بسلامه. هادي restaurant international. هذا ال restaurant كيجيو لها نصارى معروفة وكيديروا الحوت مزيان. هذا احسن بلاصة هي هاد القنت هادو. سير انا غنتكلم. مرحبا بالشاف. كلشي هانيه. هانيه الشاف هانيه. شوف انا بغيتك اليوم السي عبد السلام تشوف لي شي بليصه تكون VIP انا و دقيقة الشاف. او تقديم صيفطك الحبس. لا الشاف دقيقة تكون تبلع على البحر فيراندا. انت ماشي ديال ال congélateur، هضره من الشبكة للمقله، هادشي كتجبد المقله مازال كيتحرك النقا. بالصحة والراحة الشاف، مرحبا بك انت ومدام. في ال portable ندير لكم في الصورة تبقى لكم ذكرى. بالصحة والراحة الشاف. كان كيصحابهم شي مدام. وكتحكم. التدرك موني هذا، عرفتي شكون هو؟ هذا هو مون هذا ال restaurant، عندي 3 restaurant وحمام. اصح نص الخدامة ما كيخلصهمش، ولكن اللي كنحكو حتى كيعطي الريحة، وماشي غير هو الدرب كامل كلشي كيعرفني. شكل انا. اش قالوا لك هذوك المافيا؟ سولوني سميتي ولا شكون انا وين كنجي في الخدام. دابا يقلق لي ديك الخدمة ديال المونيس. وانت واش مشيتي عندهم شنو كيقولوا لك؟ قال لك فوقتاش يمكن لهم يدوزوا في ال barrage باش يدوزوا السلعة. ما السلعة؟ ياك ما جايبين شي مانط من الشمال؟ والله لا دازوا. اش من مانط؟ الغبرة. وشحال باغيين يدوزوا هادو؟ كرتونة ولا جوج؟ كاميو كله. كاميو ديال الغبرة. وداك الشيء غيطلع لهم غالي داك الشيء. ودابا تعرفي انا ما خدامش بوحدي، انا راه معايا، انا راه équipe ديال ال commissaire، كون عاد تجي البوليس، كون عاد سلطة بيضاء، كاين جارنا. لا بغينا نجمعوا دابا الحساب ما بين عندنا 20 مليون ما يتحيدش منا السنتيم. بزاف ونقولها لهم ونشوف. نسيت ما قلتلكش انت حقك، يعني انت معنا باش تاخذ داك شكون بلاد 25 مليون، خمسة ديالك. مزيانه 5 المليون. ما كاينش بحالك، انت واحد الانسانة قنوعه، انت انسانه كتبغي الخير، شبعانه. انت ما خصكش تعيشي في الارض، انت خصك تعيشي في البحر، انت ميرنا. هاكي هاد المزيوده فكرتيني في امي. السلام عليكم. اش كديروا هنا في هذا الليل؟ كيفاش كندير؟ كنعلمها تسوق بالليل. انا استاذ ديال السياقه وتنعلمها الدرس د l'en panne. L'en panne في هذا الليل بصح هادشي اللي كيقول الاستاذ ديالك. هادشي اللي كاين الشيخ. علاش كنتي معنقه؟ تعلمات مزيان وباركت ليها. في هذا الخلا هذا واش كضحك عليا ولا شنو؟ هادشي راه في القانون راه كيتسمى الفساد السي محمد. الشريف راه حنا ولاد الدار وراه مرتي معاكم بوليسيه في هذه المدينة هذه. Inspecteur بوشرا. ونزل نزل عندي بغيتك تشوفوا هادشي. نزلي انت يا ماما، نزلي. زيد اودي زيد وتحرك. خفف رجلك يا ولدي، زيد زيد. مسألة خطيرة بزاف. هاد الناس غتكون عندهم يد مع المافيا ديال برا. هذيك الفكرة اللي قلتيها بشرى ديال يكون معاهم هذاك البوليسي المزور فكرة ممتازة، ولكن انت الله يرضي عليك جاب لي هو بالضبط وعرفي اش تحت راسو. واخا. بشرى سمحي لي عافاك بغيت نهضر معاك. شنو؟ عندي لك واحد الخبر ولكن ما عرفتش كيفاش نقولها لك. شنو هضر؟ اش كاين؟ خطيبك رشيد. مالو؟ علاش انت كتعرفو؟ تعرفت عليه البارح في الليل. زيد معايا زيد. اش كدير هنا؟ كنت كندوز غير شي سوايع لواحد البنت وجابوني لهنا. السوايع في جوج الليل؟ لا ماشي جوج. واش هادشي اللي كدير ماشي قانوني. مال حبيبي مقلق. يا خليني ساكته حسن. انا عاودي ليا ثقي فيا، انا راه ننصحك. كنت انا واحد السيد مخطوبين وكلشي وشدوه البارح مع واحد البنت بالليل. طيب خبارنا هذيك سمعت انا في commissariat قال لك تلاقى مع شي تحرش جنسي ولا ما عرفتش شي دريه قاصر عنده 50 ديال الحبس ما يتفكوا معاه، ماشي حتى شي دريه والله ما توصلك في صبعك الصغير ضفرك ما توصلكش، ولكن السيف ما يدير بحالك ولقاك مدمدم على فمك اللي عينيك وشوف راه كاين الرجال. بدلني وجيت نحطي. اي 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 كي خلى الوالد الله يرحمه قال لك شحال من مرا خاصها راجل وشحال من راجل خاصو مرا. نوضي نمشيو لشي بليصه اخرى في هذاك الشيء ديال الفراق في هذاك الشيء ديال الرومانسية، تما غادي تنسي هاد المشاكل. تنساي الحياة راه ما تتوقفش هنا، الحياة تستمر، الحياة تستمر. حبيبي انت روحي انت، لا حد قبلك ولا بعدك، ليل نهاري من جراري. شنو هي؟ تتبغيني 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 ما تتبغينيش ما تتبغيني ما تتبغينيش تتبغيني. عرفتي واحد القضية بغيت نقول لك بشرى. شنو؟ ديك الخدمة ما خصهاش تبقى خدامه فيها، ديك الخدمة ديال البار بالليل والشرابات وداكشي ماشي ديالك. انا كنحق منيش غنخدم، ما عرفتش. كاين ما ديري غير demande شركة ديال confection تجي كيبغيو دريات بحالك، ولا الا كيقبلوا بحالك بالله. surtout البنت اللي انت ظريفة وكتجي في الوقت، اش غيعطيوك كاع؟ تصيبي الصليبات ولا تكفي السراول، فيها la mutuelle، فيها التقاعد، فيها المرض، فهمتيني؟ مضمونه. mais الاخرى بحال كتفلاي. كتبان لي مولد واحد اللويمه راسي الوالدة مسكينه، ضروري خصني نديك نعرفك بها. فريد بان ليا بحال كتزرب شوية. لا لا، انا راه ضربت رزقات، هادشي اللي موصيني عليه الوالد، قال لك ادخلوا البيوت من ابوابها. انا راه عائلة، انا باغي الحلال. كنموت على الجو ديال الغابة. انا حاسه حاجة وحده اللي ناقصاني انا وياك دابا، قدامنا تكون كلشي كوكوط منو عامرة بالكرعين ديال الغنم، كلشي بقيرج تما ديال اتاي مشحر، وليداتنا كيلعبوا. اجا مصطفى، سعاد طلقي خوك، ربيعة ربيعة وربيعة كتشبه لك قبيحة. ربيعة بخير. انا رومانسي، كتموت عليك ملي كضحكي ديك الضحكة، كيبان رضا الوالدين كيتمشى ليا على رجلو. غير حاجة وحده واش راه كنطلب الله، ان وليداتي يخرجوا كيشبهوا ليك، حيت الا مشاو تطلعوا ليا انا غالب الله. ما تيش الهضرة غتوصلي لا غلط. ما انا ما نوصلك نخليك. والله ينهج جدك على جد الكلب. نوض نوض نوض. شكون اللي بغى يجيب الربحه؟ انت خصك تخدمي معنا في البوليس انت. معلمه. انا ايوا. معلمه تضحك عليا. وقلبك بارد المعلم. احتراماتي نعمس، كانت واحد مدابزه بين جوج عيالات ولكن دخلت وفكيتها. هاد العيالات دري فيها كحل نعمس. انت شرفك بالعيالات، العيالات راهما النواره ديال الدنيا صاحبي، ولكن انت نيت اش بينك وبين الرومانسية والحب؟ انا كنحب المخزن نعمس. اسمع داك البريد برتك على واحد الخديمه غتبقى تاكل منا الشهد، ولكن راه من اليوم بنتك تحزم الصباط وتكون معايا راجل. معاكم نعمس. دير لي داك الشيء، حيد لك الكارو، حيد لك الكارو غتموت اصاحبي. قال لي نعم سيدي غادي نخدم معاه، ولكن ما عرفتش فاش. انت خلي المسائل غادية بحال العادة، رحنا مراقبينه، اذا اقتضى الحال عاونوا كاع. واخا نعمس. تفضل. تقعد شوية السي، اسمع تقعد شوية. واش البوليسي كينعس؟ حيد علينا داك الكارو، حيد الكارو. شوف الا ما لقيتش ما يدار بديت تقيد غير النوامر ديال الطوموبيل اللي كيدوزو. فيق معنا صاحبي. شنو ندير لهم؟ خلق ورقة الطوموبيل. سير سير سير. عيسى، طوموبيل اخرى اخرى. السلام عليكم. هما هادو اللي مورايا، هما اتفقنا. وفلوسي؟ بسم الله. شحال هاد شحال؟ اخويا انت جوع. يقول شتو نتوما هادشي بلا ما نحسبو. لا حسبهم نيت. انا تبان شغل الناس. ضروري. فين غادي بهاد الشيء؟ مارينا. مارينا؟ خلاص تحرك، يلا خلاص يلا. يلا عيسى، يلا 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 فعلك يلا. تحرك تحرك. عندك الدوخ. ياسر داخ معكم النهار الاول. يلا سيدي، يلا يلا يلا. يلا عيسى نشوف حل. طلق رجليك يا صاحبي، طلق رجليك. الهدف كيتحرك نحو الطريقة رقم 5. تسناونا نعطيكم مكان الالتحاق. طلع يا سيدي، طلع. يلا عيسى طلع. عيسى هنا، طلع طلع. يلا بزربه. رئيس العصابة نجح مزور في اتجاه المسار. وصلت هذا الصباح بواحد المكالمة من عند السيد المدير العام، كيشكركم على هذه العملية الناجحة. بشرى، اجي معايا واحد الدقيقة، اجيو معايا كلكم. السلام عليكم. نشوفوا هاد الحمار اش غاشي لنا في هاد ال permis هذا. مزيان بعدا 200 درهم. تتكتسوى. يلا يلا قلبنا لك، يلا سير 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 سير. سير. هادشي. صافي. هذا مزيان. ريطة. وقفة صافي سلتي انت. انا كنت كلكم كديروا بحال هكا كاع لا ما توقفوا. سهل الامر يقصر كره. هاني على هادشي. دوز دوز. نتوما كتشوفوا هاد السيد اش كيدير. منتحل هاد الصفة وكيظل يبتز في عباد الله. ها هو تاعي. هضر معاه، رفع شوية الصوت باش نسمعها. الو. الو الحبيب ديالي، القطيطه ديالي، مياو. oui قولي شنو بغيتي حيت ماشي بوحدي. انا بغيت غير نقول لك هذيك l'affaire ديال ال barrage راه دازت 10 على 10 وبغيت نشوفك. اه مزيان، انا بغيت نشوفك. فين وقتاش؟ وقتاش ما بغيتي، نديرو مع 5 في البلاصة فين كنتلاقاو ديما. صافي مزيان، انا غنجي. تنموت على الزين ديالي. ما عرفتش اش كضحكوا، علاش؟ كندير غير خدمتي. ايوا سيدي تقدر الضحك، اللي عنده شي خدمة يمشي يقضيها، الله يعاونكم. يلا سيدي يلا يلا. بشرى باقي باغي نهضر معاك. داكشي اللي درتي مع الخطيب ديالك راه ماشي معقول وماشي قانوني، وكان من المنتظر نعاقبك، ولكن نظرا لهاد المهمة اللي راك قايمة بها تبارك الله عليك غادي نعطيك انذار وصافي. اسمح لي السيد العميد. الله يسلمك. مازال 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 بشرى باغي نهضر مع بنتي. واش ما كتفكريش في الصلح نهائيا؟ الحمد لله مازال ما درنا في الطاجين ما يتحرق. حبيبها أنا، حبيبها أنا بعدك، وربما جئت قبلك وربما كنت بعدك. حبيبها حبيبها. سيدي ولدي. أمي ما كاين باس. لا وليدي. اش تدي اش زيدي. يا ودي. يا زيدي دخلي، يا زيدي دخلي. شنو خاصك شي فلوس؟ لا وليدي لا. لا وليدي ما خصني فلوس. شوف انت اش خاصك. اش خاصنا أمي، اش خاصنا؟ باقي ما عطاك الله شيء، تجوج بزكيه وتعمروا عليا الدار. امي ندير واحد القضية غنقول لك هذه الألف مرة، هذيك زكية راه ما طليقش لولدك، راه واخا نبغي ندير لك انت الخاطر راه ما يمكنش، حيت المرة اللي غنبغيو نتزوجوا غيخرجوا يديروا على l'enquête، وملي غيديروا هاد l'enquête هادي ولقاو ديك البوبزناز وخوت في الحبس وخرجوني انا من الخدمة، شنو ندير؟ نمشي نقصص مع باه الكيف؟ نسير نسير شوية عليك. باه بزناس وهي تخلص الخطية. كما قلتي لي فين غادي بات تفركيسه؟ انا لاله غادي نمشي نجيب لك احسن تيتيز اللي غتكون العروسة ديال ولدك. ايوا ضحكي ليا شوية. وحاتكم بحال زكية. لا شي طالما ما تكون احسن من زكية، قولي غير يا ربي تقبل بيا وصافي. الله يسخر لك وليدي اللي تشوف. امي باخ كان دابا راه فرح ولي يقولي لي بابا جدو بابا جدو ولادي. واش بصح نيت با هو؟ كنت حشم. شوف غير الصورة تجاوبك. يا راسي. يلا يلا زيد نبخر ليك. انت كتوحمي عليا. زيد زيد نبخر ليك. يا بنات سير امي سير. حاجة حبيبي بسم الله عليك. قتلونا امي انت، قتلوني انت. يا وليدي، يا او عمي. اي يا وليدي اي راه السحر حق والعين كتلحق عليك. الله ياخذ فيهم الحق يا وليدي. دور امي انت بالزربه بالزربه. هاني. سربي. ها حيت ما تبعاني عين. لا وليدي اللي مريض. لا وليدي بخر حبيبي سير. اجي اجي اجي. يلا نسير. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة الا بالله العلي. ما كتعطلتيش في الطوبيس. كنت نجيب لك شي شكيلات لان نتهز لك الحلاوة باش بغيت تفكريني في كل ليلة تاكلي وحيده تفكري فريد. وهادي غيعطوها لنا في العرس ندربوا روسنا من دابا ما حنا باقيين. لا شكرا. انا بغيت نجيك من الاخر، ديك الخدمة اللي كتخدمي خصك تحيدها. من بعد درتي الفلوس دير شي petit projet ولا شي حاجة وخدمي في الحلال. دير شي محل ديال جافيل وكريزيل وداكشي ديال الشفاف وبيعي مع الناس على الاقل كتدخلي المسائل الحلال. والله ما كرهت نديك دابا نعرفك بامي. انا بغيت ناخذك. حق الله الا باغي نولد معاك الولاد. بغيت انا وياك نديرو شي عرس. ما بغيتش غير الدربي يسمعونا، بغيت المدينة كلها تسمعها. فريد وبيبيش في العماريه. راك هو المستقبل ديالي، كاين الفلوس. انت نهار غنتزوجوا ان شاء الله اختاري فين ما بغيتي نديك في شهر العسل، يا لبنان يا اليونان يا افغانستان، فين ما بغيتي، يا برلين يا فرنسا، انت امري وانا نخلص. ونولدوا الولاد بزاف. انا بغيت امي مسكينه ما حتى باقا هي دراري وبولادي، ونجيب لهم نكوخا مومو نكوخا نيني. نتوما زعما الناس الامن غير اجيو تشوفوا واش راه خصك l'autorisation. لا انا عادي، انا عندنا واحد ال commissaire صاحبي، ماشي مشكل. الا كنت انا باغي نتزوج عجباني هاد البنت وبغيت تسيني ليا، ما كنت ولاش انا كاع بغيت انا الترخيص، انا نعرف عليك كل شيء، ما تعرفينيش انا البوليس. انا كنعرفك مزيان. وتصعدتي فيها وتبليتي انا بنتك بالكسوه، وليتي بحال مدمنه على الكساوي. شوف غندير معاك حبيبي واحد القضية، ولا شي نهار سمعت شي concours ديال داك ديال رجال الشرطة ديال العائلات غنقولها لك. انا ما خرجني دوزي البوليس، ديري officier، انا بغي نضل كل مرة نشوفك نقرد فيك، ولا ما نجحتيش وسقطتي من نجي من الخدمة نبقى نعطيك الكسوة لبسيها وزدي الفردي، بديت تلعبي به هو والمنوط تكتفيني. انا بغيت تبقاي تبهدليني في الدار، انا بغيت تكتفي ليا ايد مع رجل، انا باغي نضحك، انا باغي مع القطيطه ديالي نحس براسي حباس، وانت هي اللي معتقلاني. انا راه بوليسيه دابا بصح. لا لا صافي، لا لا صداك البوليس، وليتي بوليسيه ديال بصح الكبيده ديالي بيني ليا، جبتي الفردي جبتي ال menottes، فهمتي؟ ضحكينا. ها صوري معايا بوليسيات بصح، ديري لي ال menottes كتفيني كتفيني وخذي، وحق الله الا تنموت عليك. هز راسك الكلب. كلب هو باك. مالنا يا كلابات شوية راني جاية. السلام عليكم. وعليك السلام. هذه دار فريد؟ هي هذه. عندنا امر بالتفتيش. علاش تفتيش يا سيدي؟ اسمحي لنا لاله. كيفاش؟ اسمح رانا غير بوحدي وفريد راه مشى للخدمة وليد. اش كتفرع انت؟ يا راجل يا وليدي وقروا راه تا هو بوليسي بحال ويلي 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 دخلتي ليه البيت وشوف راه تا هو عند الفردي يا وليدي. ويلي استغفرت الله، راه تا هو عند الفردي وراه الشيطان حي. بدر الله يهديكم، واش بغيتو نديرو صباعي في ودنيا ونغوت نلم عليكم الناس؟ راسكم راه لا شفتي ما تشرعوني منكم. زيد انت زيد تكحش عليا. مرحبا ولي لا عاوزك الحبيب ديالي. الله يا حليل. هوبا سير هوبا حارس حارس حارس. ما فين تمشي؟ الله يرحمك الله يرحمك، طلعتي في الله. أمان أمان. شي مشكل؟ لا دنيا علاش. كاين شي ما نقضيو؟ شكون هو هاد الحمار هذا اللي كان كيغوت امي امي؟ هذا واحد البوليسي مزور جبناه. بوليسي مزور؟ هذا ما يكون الحاج صاحب داودنا. جيبو نخراو عليه بالضحك. هي الاولى. نجي معاه شي حاجة اخرى؟ جيب المسكه معاك. واخا. قاعد هذاك المزور. ما يكونش مزور، عارف راسك ما كتهضر. ياك ما ولفتينا. قلتي ما ياكل وكولا. خليه معنا، خليه. مشي مشي مشي. سخيتي بينا حبيبي. سكتنا. زيد. فين غادي بيا؟ شنو غادي؟ غادي نديك تبرع مع راسك. زيد. ما عرفتش غادي يوصلوا عليا، يوصلوا عليا. وانت زيد شنو غادي يوصلوا عليك؟ زيد. الحمد لله على لطف الله. وراه هادشي علاش قال لك رضا الوالدين كتنفع. وهذا هو حبس حقوق الانسان. طلع على عظم الله. وهنا فين كتنفع رضا الوالدين. الله. شحال في الخاطر نعم مولاي. شي ولا ريب الشيبة. حلو ولا مسوس؟ حلو. حلو. التنور. مع البوك. صاحبي. مصدر كتفرج. بارك. بان تما. أمي أمي أمي. ما كنتيش عارفه بلي ولدك بوليسي مزور؟ ولا بنتي، انا حاجة وحده اللي كنت نعرف، هو المخزن ما معي لعب. مالك ما علمتيها الهضرة اللي كتقولي فيها دابا؟ والله يا ليت لو جات اش غادي نعلم ولدي مسكين. ماذا يريد كل واحد منكم أن يكون في المستقبل؟ نعم. لاعب كرة القدم. جيد. قاضية. قاضية. نعم فريد. بوليسي. صمت. لا نقول بوليسي، ماذا نقول؟ شرطي. شرطي. جيد. إذا ماذا نقول فريد؟ شرطي. شرطي. يلا قف إلى السبورة، اكتبها. عشيتي مات با خلى عنده 10 سنين، ما خلاني لا حنين ولا رحيم. عريت على كتافي وخرجت كنخدم، كنبيع الخبز. باب الدرب عمرني ما فتو. كانوا الناس حاقرين علينا وكيتعداو لي على ولدي، كيقولوا لي غير ولد الخبازه. واش انت ما بغيتيش تحشمي؟ جيتي عاوتاني. واش هضرت معاك من مرة تبريتي ما باقاش تحط لي هادشي ديالك هنايا؟ اسمع عليا انت هادشي، اسمع عليا هنايا ياك كتبت عليك. نهار حن علينا الله وقال لي راه قبلوا في البوليس، ما قدتنا فرحه، وقلنا حتى حنا راسنا غادي يتهز ما بين الرؤوس. ولاو الناس كيقدروه وكيحترموه، وشحال من عائلة كانوا بغيت نسبوا معانا بعتونا بنتهم كاع. إيه كان ظريف وكيدير معاهم الخير، شحال من واحد وقف معاه وفكهم كاع. كي كيدير يفكهم هو بوليسي مزور؟ ما عرفت، ولكن المهم هو كيفكهم. ولدي قلبه بيض، والله الا بيض بحال الحليب. شنو هو المستوى الدراسي ديال ولدك؟ ولدك قاري؟ ايه ولدي قاري، وصل الشهادة. وصل الشهادة وخرجوه، حيت قال لك وصل 21 عام. بقى تدار 21 عام وهو في الشهادة. إيه. تبارك الله. الله يبارك فيك. انت ما عمرك ما سولتي راسك كيفاش ولدك عنده غير الشهادة وخدام في البوليس؟ ولا مال الشهادة؟ ها هذاك ولد لا خدو جارتنا راه يلا وصل هذيك بدا الاول، وراه تبارك الله راه وصل للبرلمان. ولدي مسكين وصل الشهادة وعزيتو فيه بوليسي. عرفتي شنو غندير دابا؟ غنخليك تمشي، الا احتاجيتك غنعيط لك. عرفتي ولدي والله ما عنده زهر مسكين. عرفتي هذاك النهار اللي شديته فيه اش كان واقع؟ شنو وقع؟ كنا يا لاله بغى يجيب لي هذيك البنت نشوفها اللي بغاو يتزوج بها. هي عطاني مسكين 20,000 ريال وقال لي كيشري الحلوة وصوبي الدار. قال لي راه غادي نجيب هذيك البنت اللي كنحماق عليها وكنموت عليها بغيت نتزوج بها. قال لي سميتها بشرى، وقال لي بيولد معاها الوليدات زعرين مسكين، ولكن هي راه قدام النحس لعندك. إيه على قاش نهار تلاقى معاها ولدي وقع ليه المشكل، هادشي وبخرت ليه. ياك منحوسه ياك بنيتي. بسلامة عليك لاله. خلل بسلامة. في الكلاصة. الكلاصون بارد. ما عرفت بيه سخن. جيب لي السيجار. باش نشعلو. نزل. مالك مكلخ؟ مالك؟ زغبك على الشليطات، حيد زغبك. غني لينا، غني لينا شي حاجة. انا وانا وا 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 وا. سالات الموسيقى سالات. كي درتيها؟ شوف. شو هاد الغناء د الموتى انت هذا؟ بغيتي نوض لك عاوتاني؟ يلا زك تلقي راسك. رضينا بالهم رضا بينا، درنا عند راسنا وصبح عند رجلينا. الحمد لله اللي بان على حقيقته. زيد موس كنتينا ما بقيتش زربانه. الله يخلص. هذا انت قرا باش يولي بوليسي، هذا راه ما قراش حتى باش يولي serrure، قال لك بوليسي. وسكتينا واش ما كتساليش. يلا يلا. طز البوليسي طز. باز اللي فيه شي فيه. عمرك تبدل يا لطيف. شنو بغيتي تشوف فيا؟ ياك ما نوض نمشي في حالي. انا كون عرفتك جاية انت ما نخرجش. انا كنصحاب جاية عندي امي. امك الله يعمر لها الدار تعرفت بها. لا مشيت حتى لعند امي حتى هي. خلعتي ديك الشريفة مسكينه. دابا انت الحبس دخلتينا ليه زعما؟ اش باغا مازال؟ ولا جاية واقيلا بغا ديري الافلام ديال الميريكان تهربيني. انت ما غديرش عقلك. مالك عندك هاد الافكار؟ مالك انت كاع هربتي. غتبقى ديما recherché. وانا جاي عندي تبغيني؟ قولي كنبغيك. داك الوعرض تنبغيك تتبغيني. افلام الهندية داكشي كان كله كذوب. كنت كضحكي عليا باش تربحي عليا ال grade. اش درتي تاني؟ شكون اللي درك لك العين؟ خدام انا في واحد اشي ناس، انا في واحد السويت تندير bon شقال اليوم نطق الصباح باش ناكل الخبز. كيفاش في السويد؟ الناس راه عايشين، الناس عايشين مخيرين، عايشين احسن من ال civil. تيدوزو النهار هنا وفي الاخر كيمشيو باتو بديورهم، بقى خاصهم غير la piscine ما جابوش ليهم بالرعين. وهادشي راه خصو يتقال. لما غيتقال؟ المسؤولين. مسؤولين؟ المسؤولين راهم اللي كيحلوا لهم البيبان. ودي عليك واخا عاقل على داك الحبس القديم. الناس هنا راه كتبيع وتشري من الحبس، كيديروا des affaires برا التليفون. دابا انا خليتهم شوف علاش فين كيخطوا، واش باغيين يعبروا. مافيا تبيع في كل شيء، حشيش، شراب، خمره، فين نيت ما عرفتش شنو كاين، شي حاجة واقيلا كبر. هادشي كله هو واقع بالحبس، حنا ما في خبارناش. على حسب ما عاودتي لي هذاك فريد راجل مهاور وما كيعرفش اش كيدير. ها واش اللي عاوننا هو حتى حنا غادي نوقفوا معاه. وغادي نطلبوا ليه ظروف التخفيف. مالهم على هاد الحبس بعيد بحال هكا. انا بنيتي راني نهز معاك هكا. امي حبيبي حبيبي توحشتك توحشتك وليدي توحشتك. تكرفسوا عليا امي، انت تكرفسوا عليا ولا الحرام. الله ياخذ فيهم الحق حبيبي، كوني قبضوني معاك وليدي توحشتك. لا ما تقوليش امي، ما تقوليش الحرام. سواء يا حبيبي تاكلي مزيان يا حبيبي، كانت الدنيا كلها كحلت في عيني يا وليدي. كما جاب الله بنت الناس اللي وقفت معايا وجابتني لعندك، كنا راه مت بالفقص حبيبي. لك امي انت راح نشامي، ولكن الله يعمرها دار جاتني نشوفك وليدي. امي ديك البوليس الله يعمرها دار وقفت معايا وجابتني عندك وليدي. كي بقيتي شوية؟ الحمد لله حبيبي الحمد لله. صحتك حبيبي. زيد وليدي تاكل معايا. صافي هش الحمد لله. يلاه وليدي تاكل باش تاكل معايا. بقيت مع ولاد الحرام في هذا الحبس. بسم الله كرفسوني. بسم الله وليدي كرفسوني، ما مولفت الحبس امي. ان شاء الله حبيبي الله يعفو عليك. كل حبيبي عاوتاني امي رفيسه وفي الحبس. لا وليدي تحت. حتى كيجي عندك الناس للدار امي؟ لا وليدي ما تجي عندي. عمرك شحال شي واحد الباب، حيت ما بقاش الثقة في العيالات. كانوا العيالات بحالك واحد الوقت، ولكن دابا كلها. كولي معايا، واش راكي معايا؟ واش راكي؟ ما كتاكليش الماكلة ديالنا. بسم الله. قلت يا امي يلاه بغا يحطوا لنا الماكلة ديال البيدونسي وانت طحني قهرتنا من انت ديك الماكلة. واخا وليدي كل بصحتك يا وليدي كل. كلي شوية. ما على هادشي انا. واش شفتوني قتلوني ولا تكرفسوا عليا فين غنوليهم؟ واخا تشوفي فيا انا بحال راه ما كنعرفش نذبح الدجاجة، انا كنخاف. ما خفتيش ملي كنتي بوليسي مزور جيتي حتى لدابا؟ راه الا صدقات غيخفوا الحكم، واش فهمتيني اش تنقول؟ ها الكاميرا. ولكن تقليد الله. شنو؟ لو وقع لي شي حاجة تطلعني في فمي. سربي راسك كتطلع لي الصواريخ تما. زعما كيفاش زعما شنو؟ صافي سير بيه. وما كذبش يا فريدة. مجرمين عايشين في 5 étoiles فعلا. هادشي بزاف. Oui ال boss. لا لا ما خصنا والو، عندنا الحلوى، عندنا العنب، عندنا كلشي. الكلب راه سخرنا، ندمنا مو على النهار اللي فكر فيه يتفلى على سيادو. كل يوم غير يدوزنا لنا الفلوس الحساب. على محل دابا راه عندنا الناس ديالنا تما، ال barrage sécurisé، كلشي كاين. ما تخاف والو، كلشي يدوز مزيان. انا ندوزو لك يقول لك l'adresse. الو. Yes, I know. I spotted it. Double check with Roberto. He has the right person. Okay? Okay, boss. أمور إلى ذلك. بارك هذيك الساقة ديال الكباري حنشة. هذيك حسبها معايا من الآخر. دابا نتفاهم معاها مزيان. المهم ونقضيو هاد العملية دابا. شكون اللي دار هاد ال barrage هذا؟ شكون اللي مكلف به؟ على حسب المعلومات الاخيرة اللي عندنا ال chef، barrage واحد اللي كاين هو اللي في خرجه l'autoroute. واحد ال barrage الثاني منين جا؟ ايوا راه هادشي اللي خصك تعرف، هادشي اللي خصكم تعرفوا كاملين، وتحركوا شوفوا منين جاي هادشي. كلمة السر. فؤاد. ما تنساش داكشي الكابتن. صافي كون انا. لي هاد الكوفر هي هادي. هي هادي. هادي هي الثقة ديالي. إلا عجبك هذاك أنت غادي تمشي تونس. دي هذا. شنو نبقاو هنا؟ هو الشيف ما عرفت. تصيدت لقيت راسي وسطو. شوف من قبيلة وانت كتسخسخ فيا، دابا غادي تجيني نيشان وتقول لي شكون اللي من اثر المافيا هادي. ما عرفتش شكون الشاب ديالها، ما كيبانش. ما عرفتش شنو عرف. لكن نعرف بان عصابة خطيرة عندهم البطوات وكيتاجر في المخدرات والأعضاء البشرية. مكشف إلا كان ممكن شقيوة وكارو. تصفاش ديال امك. كمل. حمار. شكون؟ ياك لاباس؟ الاخبار خير ان شاء الله. ايوا زيدي زيدي دخلي. ما نقدرش نبقى معاك بزاف، جيت نقول لك على ولدك فريد. مالو؟ لا لا لا، راه تعاون مع الامن وبسببه باش قدرنا نقبضوا على عصابة كبيرة ورخفوا عليه في الحكم. الله يسمعك اخبار الخير. ياك جيتو على كلامي، ولدي بوليسي حور وعزيز عليه بلادو، ما كنتش تشوفي شحال من عصابة حابسه عليكم من هنايا. هي بنيتي. سلام على الكلام. الله يسمعك بنيتي اخبار الخير، الله يرضى عليك. حمدك يا ربي ونشكرك، الحمد لله. حمدك يا ربي ونشكرك. نظرا للتفاني ديالك في العمل والمجهود اللي كتبذلي، الادارة راه قررات باش ترقيك لدرجة ضابط ممتاز. هنيئا لك. Je suis sûr que c'est un jeune avec qui. جيب درجة شريف. OK. مراتي مشات عليا وما عرف شكون داها، ولا لقيتيها ما يخصك خير. هاد المرة عندك شي تصويرات تماك؟ ايه. شحال بينك وبينها في l'âge؟ بيناتنا غير شي 40 عام. 40 عام. المهم غادي تهبط للسكرتاريه ديالي، غادي تحط numéro التليفون وتاخذ numéro تكون تصيفط ليا الفلوس. وهاد مراتك هادي من هنا واحد اليوم غادي نجيبها لكم ان شاء الله. ان شاء الله بس. الا ما حرمتش. تفضل اسيدي. Au suivant. Au suivant. كتبغيني ما كتبغينيش، كتبغيني ما كتبغينيش، كتبغيني ما كتبغينيش، كتبغيني. اخبارك؟ 3 سنين ما شفتك، ولكن الحاجة الوحيدة اللي كندخل لهاد البيرو كنقول لها صباح الخير الخطيطه ديالي هي هادي. منين كاينه الحوت؟ شو ناكلو عنده انا عارضك. لا ماشي تشد، شدو شحال هادي 3 سنين باش تشد. قال الحوت périmé قال لك كيطيب الزيت المحروقه ومسخ لي ولده بزناز. هذا الحمد لله انت ما وقع لك والو. كنت خايفة لك لا تسمي ولا شي حاجة، ماشي كون ما وقفت معاه والله على طلقوه. من نهار شفتك بغيت نسولك سؤال واحد وتجاوبيني، ودخلت عليك بالله ما تكذبي عليا ولا تقلقي مني. دخلت عليك بوجه الله انت باش كتعومي وكتزيدي بحالك وحنا كنكحالو. نوضي نوضي خليني نمشي نقري لك شي سم على شي وحدات على شبه الراس من عيالات وما غسراول على الخيبوعه على اختك يشوفوا في امريكا تقول عليكم يلا. وحسن هذيك الاسطورة اللي مشينا لها. بسم الله. جاتكم باوروبا؟ انا وليدي هي قديمة شي شوية. دابا يعاودوا يصبغوها ويقعدوا. راه ما تتحشمش، امك تتكذب عليها. انت ما كاينش عارف العافية، انت صافي وليتي كتغري من امي، امي مرا كبيرة. شوف غادي نهبط الروم ندخلها لوطي باش توضا تصلي ركعات، وانت غادي نديك فيان اللي هنا كاينه جيت مول القناة. فيان. ليالي الأنس في فيينا أنا تيريرارارا تيري. فين أمي؟ انا حمقالي تبعك وليدي. أمي. الوليد عزيز عليا ومراتي حتى هي، أمتي شحال حنينة ورفيستك شحال بنينة. ترى حتى واش كنا نضحك مع مرتي غتجي الحكاية من دابا.